ولا فيك شيء؟ عارفك مثل ما عارف عيالي. وش يفرق معك إذا فيني شيء ولا لا؟ هي إلا يفرق. بس راسي شوي دايخ. إيه ما تشوف شر. تبي بنادول؟ لا خلي أنت أحوج له. شوف لك، أنا ما أرضى ابني المحترم المتربي يتصرف تصرف خسيس. قصدك على البارحة؟ إيه على البارحة. كم تصرف مو حلو باليوم تصرف وأني ما أدري. كيكة جابتها عمشة ما يحبها إلا حميدان، وأنا أعترف وصدق تهورت. تهورت؟ ما لي علاقة، أصلح اللي سويته. شلون؟ ما أعرف، أصلح اللي سويته. ترى والله ألزم حميدان وعمشة وأقولهم واحد واحد وما أسامحك. صباح الخير. هلا. صباح كيف الحال؟ صباح الخير. يلا يذيب لا نتأخر على الدوام. يلا تركيها علي. ابنك ذيب. ابني ذيب؟ ابني صخم الشرايع. يلا مشي. ابني جذيب ثول. سعد ترى شايفك تصد وتطالعني، شايفك بطرف عين وساكت. فيك شيء انت؟ وراك علوم؟ لا عيني كل ما اشوفك اتذكر ابوي الله يرحمه. ابوي انا؟ ايه الخالق الناطق الله يرحمه. تصدق عاد امي جوز الله يغفر لها دائما تقول لي وف وجهك ما عاد بشوفك تذكرني بابوك دائما. ما ادري مزعلها الوالد الله يغفر له. حتى قمت اصبح عليها ومسي ادنق هالشكل وابوس راسها وايدها وما خليها تشوفني. اذا فرحت عاد مستانسه تنسى عاد تلمني ويا حميدان ويا حميدان الله يرحمه الله يرحمه. زين خويا عندي طلب بخاطر جوزي. خاطر جوز انا بيع الدنيا هذه كلها. ايش عندك؟ ايش بغيت؟ اريد اشتري كيكه. كيكه؟ انت تريقون كيك من الصبح؟ لا احنا رايحين عند ابو عامر الحين تريق فطاير يطلب لنا ونغدي الامور طيبه ان شاء الله. لا بس امبارح من غير قصد طيحت الكيكة جابتها خالتي عمشة. ها؟ كيكة عيد ميلادك. كيكة عيد ميلادي انت اللي مسويها السالفة هذه؟ يا ربي متصدق انت ولا تغشمر انت؟ ظلمت خليتني اظلم المرة واظن فيها ظنسو. حسبي الله ونعم الوكيل باللي سويته. زين؟ قل لي يا حلو منين الله جابك؟ قل لي يا حلو منين الله جابك؟ خزن جرى. صباح الخير. هلا شلونكم؟ اخباركم؟ شبابكم طيبين؟ ما رحت للشركه؟ لا لا وش الشركه؟ عمشه وين؟ ما ادري. بنت حال عمشه الله يرحم والديها ما جابت لي عيد ميلادي ذاك اليوم كيكه. اي ظلمتها مسكين عبالي ما احتفلت فيني. طلعت اثريها جايبه كيكه اللي يحبها الفئه كرز هذه حطتها بالمطبخ وهذا جاي الله يسامحه ومطيح الكيكه. معقوله هيك تسوي باخوك؟ انت متعمد ولا زلت ايدك يعني؟ لا لا اكيد ما متعمد. لا زين هي وين الحين؟ ما ادري شوفها. يلا يلا شيء ثاني بعد. ها اجل طاحت الكيكه. ها طاحت ورجعت تجمعت ما شاء الله. علمنا وش سحرك يا الساحر. ها يعني قصدك يكذب علي؟ يكذب عليك ويكذب علينا. شمعة فوق الطرشي. ها اوه هو اللي حط الشمعة فوق الطرشي. اجل وتكذب علي مره ثانيه بالسياره. اهدوا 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 يا جماعه انا افهمكم المشكله. وش تفهمين؟ يكذب علي مدام سندس. لا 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 هو عنده مشكلة أنا أعرفها. تعرفين؟ أي أعرف. وش مشكلته؟ أنا أعرف وش مشكلته. لا يغركم هذا يعني مسوي نفسه بريء وشكله يعني مسكين. لا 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 هذا صحيح إنه بزر بس حسود حاسدك على كيكة.